هو ولد الصحافي الله داير فيديو مع راسه. شوف كي داير، شوف لا عندك تشد فيه وتحرق. ها سقيا الله ينعل يمك، خطر هذا. شوف العينين ديالو كي دايرين، شوف اش كيبانوا لك العينين ولا لا؟ شوف في الكاميرا شوف كيبانوا ما كيصلح هذا. ما كيصلح هذاك اللي كيتصيدوا به ولا؟ هذا كيصلح لكل شيء. هذا اللي شد بنادم هذا يصلح ليه. ياك يدوي عليه. إذا كان ما مصلوحش يصلحه. الرجل التحتانية، هذيك التحتانية، التحتانية. ما تصورش هذاك الشيء. لا لا لا. يلا حبس بارك. صافي.